جربي كده يا ابني. ازاي يا ابني؟ جربي بس. هتعمل فوق كده؟ مش واكله. استنى استنى. لا ما اني مش واكله. استنى بصي، محدش واخد باله. مش عارف اكل خالص. ايوه كده. بالك هتضيطه. اه نفسك كده وانا. قلت لك محدش ياخد باله منك. فنانة فنانة والله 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 والله. اجري هاتوا. اشترك دلوقتي واتفرج على كل اللي نفسك فيه. واتشت، ما تخليش حاجة تفوتك.